واش la famille كي دايرين؟ ça va بخير؟ مرحبا بكم في فيديو جديد و vlog جديد. اليوم غادي نتحدث لكم على واحد الموضوع اللي هو مهم بزاف. صراحة ما قدرت نجاوب عليه على كل شيء. شحال من واحد كيصيفط لي message على هاد la moto هادي اللي خديت اليوم ال FZ6، شنو هو الايجابيات وشنو هما السلبيات ديالها، شنو الحوايج اللي زوين فيها، شنو هما الحوايج اللي خايبين فيها. la plupart ديال الدراري كلشي تقريبا شحال من واحد باغي يدوز للموتور كبير، ولكن قبل ما تفكر باش تاخذ شي موتور كبير اخويا العزيز خاص ولا بدا تشوف هو الاول ال budget اللي عندك في جيبك، يعني شحال تقريبا عندك. هذه اول حاجة خصك تعرفها. عرفتوا شنو؟ نمشي ندير l'essence هو الاول، عاد ديك الساعات نكمل لكم هذا ال vlog. A few moments later. الخوت كما قلت لكم ان بالنسبة للدراري اللي باغيين ياخذوا شي موتور كبير، كنصيحه من عندي ما تبداوش بشي ماكينة كبيرة. تبداو هو الاول بشي موتور cinquante، شي حاجة 110، شي حاجة 125، 150 بحال بينيلي. et après ملي غادي تفكر تاخذ شي موتور كبير، اول حاجة بعدا قبل ما تفكر خصك يكون عندك permis ديال الموتور باش تحيد داك الثقل. هاد ال permis فيك يعني غيخصك ولا بدا تحيدو عليك. من بعد غتبقى رحله البحث باش تقلب على شي حاجة نقية، حيتاش vraiment في المغرب صعيب تلقى شي موتور نقي، surtout الا كان موديل قديم بحال هذا اللي راكب عليه انا، راه موديل 2008، ولكن الحمد لله لقيتو يعني موتور نقي تبارك الله. ماشي نقي من ناحية ال carénage، من ناحية les accessoires. هذه اخر حاجة تشوفها، تشوف الماكينة، تشوف الداخل ديال الموتور، عاد ديك الساعة تشوف côté ديال برا. حيت الصراحة الصباغه ما معوداش، original ديال la maison، المرايات ديالو standard، كلشي هادشي اللي كتشوفو original ديال الموتور. و شنو اخر، الثمن حتى هو كيلعب دور، حيت الموتور تبارك الله الموتور راه موديل قديم ولكن شاد الثمن. شنو اخر، المرايات الصراحة ما عندي مرايات اخرين، ما بغيتش نحيد هادو الصراحة عجبوني. الموتور كل ما تيكون standard كل ما تيكون مهيب، اما لا stylé les accessoires وصبغتي الجوانات داكشي كيولي بحال شي قشه وشي عشرة، كتمشي ليه الهيبة ديال الموتور. كيفاش دابا ندوزو وسطهم ولا كيفاش؟ Bienvenue à Taroudant.